اذا الجزائريين يدخلوا للجنة كلهم ويزيدوا يدخلوا معاهم المغرب العربي. ان بوتفليقه جبان. اذا عندك دخلني فيه، اللي حب يشرب كل يوم دينه، كل اللي حب يشرب يشرب، اللي حب ما يشرب. واضح جدا. وبين مختلف الدول هي للايقاع. بسم الله. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي راكم دايرين؟ ça va انتيك؟ الحمد لله. الفيديو تاع اليوم فيديو اسطورية جدا، puisque راح نهضروا على اخطر رجل في الجزائر، عبد القادر بن قرينه. الانسان هذا ملك التصريحات ال bizarres. تنجز لنا وتجيب لنا واحد الدواء جديد يسموه الفياغرا السياسية للتنشيط السياسي، باش هذا الكوموندو سعد ما يفشل ياكل الحبة نتاع الفياغرا السياسية، يتنشط سياسيا وما يخملش. افضل شيات على وجه الكره الارضية، وهذه ما قلتهاش انا، قالها هو. كيفاش يقول الاخرين بالله راك انت شيات، وخلي يقول لي شيات. انا اعتز ان اكون شيات للوطن نتاعي، اعتز ان اكون شياتا للمواطنين. يا جدك على راهم يصفقوا هادو يا جدك. انسان يثبت لك باللي العملة نتاعنا افضل من العملة تاع سويسرا، mais يثبت لك بالهضره برك، ما كانش دليل. اللي يسلك 3 ملايين في الجزائر لهنا خير من اللي يسلك 5000 في سويسرا. ملايين، انا عندي خوتي خلصوا 4 ملايين وما لاحقين. حبس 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 يا ودي، ما نكملش la vidéo، ما نكملش المونتاج، انا راني مقلع. الاسبانيا عيطت، هيا تلقاوها خاوتي. انسان شجاع لدرجة انه قال على بوتفليقه وفي عهده بوتفليقه ثاني باللي بوتفليقه جبان، وما خافش ثاني، زاد حطها في الفيسبوك. يا جدك، الانسان هذا ما يخافش. الشخص الذي قال في وجود بوتفليقه بان بوتفليقه جبان، اذا عندك واحد قالها سياسي جزائري وهو موجود الان، حتى لاموني خاوتي بان قالوا بان سوف يعاقب الحزب بناء على هذا الكلام، وهو مكتوب في صفحتي في الفيسبوك ولم يمسح. قلت بان بوتفليقه رجل جبان، اذا عندك واحد قالها جيبوا لي. المهم ما كنتش حاب ندير هذا الفيديو puisque على بالك شراح يصرى. المهم بلا ما نطولو، دير j'aime، abonner، commentaire شباب، كيف حساباتي الشخصية كامل في ال description، اللي حاب يتواصل معايا ولا يرسل لي. صباح الخير من قلب صباح. المهم let's go. عبد القادر بن قرينة ولد سنة 1962 بولاية ورقلة، فخر ورقلة. من أبرز الصوالح اللي دارهم هو أنه ترشح الرئاسية 2019 وما داهاش، خسر المنصب تاعو على يد تبون، واللي حاليا هو اللي راه شاد له الحملة الانتخابية تاعو. أروح أنت وافهم دوك. وبين مختلف الدول هي للايقاع بيننا. هيا طفوا على l'électricité يا جدك، ما عادش يهابوك يا بن قرينة. حاجة اذا كان ربي كتب في حياة الرئيس ان شاء الله وما عرقلوش العصابة، راه دار واحد مازال عصابة. إيه. يا ودي هذه من بعد نسولوا عليه. هيا كيفاش liquidé من بعد نسولوا عليها. ايوا كيف حابين نحنا نقعدوا في البلاد والسيد هو يعترف لك باللي مازال كاينين عصابة. اودي انا نروح تلقوني خاف. واللي ما على بالوش باللي رانا كامل من اهل الجنة، راه بن قرينه كاشالكم وسنيالكم باللي راكم من اهل الجنة، so الحمد لله. اهل الجزائر كلهم هم من اهل الجنة، لان الشهيد يشفع في 70 رجل من اهله، والجزائر بها 1.5 مليون شهيد في ثورة التحرير. تسقسيه على المصدر اللي جاب منه هاد الهضرة، يقول لك قالها لي كاش كاهل. واللي ما على بالوش بن قرينه انسان شامل، يجي يدير حملات في المترو، في السوق تاع المعيز، في car، تحت الماء، تغفل عليه تلقاه جاي يدير حمله في داركم. هل تسمح بوجود الكحول في الفنادق الجزائرية التي تدخل اليها العائلات الجزائرية؟ يا راجل انت راه الكحول درك تبيع فيه، انت تقول لي نسمع هاك راك داير الكحول درك تقول لي. طيب وانت تسمع اذا كنت واش دخلني فيه؟ اللي حب يشرب كل يوم دينه، كل اللي حب يشرب يشرب، اللي حب ما يشرب. واضح جدا. يا جدك وزير من الوزراء الكبار يهدر هضره كيما هذه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك انهى عن المنكر وانت تقول normal ما عندي ما دخلني. كيف انت راك وزير وعندك سلطة، فاهم، قادر تحرك حاجة ولا ما تحركك، فاهم، ابن والو قال له ما عندي ما دخلني. يا جدك. شاهدوه هو سي بن قرينة وهو يؤدي يعني صلاة العصر رفقة موكبه أثناء الطريق. نروح نشوفوه بعد الطريق. على حافة الطريق، نعم. نشوفوا الفيديو بعدين نعلقوا عليه. نعم. ليك ليك النظارات، صور صور موح. ايا الظاهرة بن قرينة يتزحلق. انا في العشرينات ونحشم. هنا تجمع الكهول الاسطوري، ليك ليك البوسان. يا جدك الريحة تاع الكهول راهي تنبعث. الله المعين وربي يعاونكم ان شاء الله. إيه. والجزائر ناجحة ان شاء الله بإذن الله. المستقبل. وقول له بارك الله فيك، رانا نستعرفوا بك كي تستعرف بهواري بومدين. الورقة الحمراء direct خرج من حياتي. يعني نفهمك اكثر. انت متزوج ولا مش متزوج؟ اييه، دخلوا في ال carré 18. كي قلت لكم باللي كش نهار تلقاه في دارك ما غلطش. سيد جي يسقسي فيه على الحملة الانتخابية ومنا دخلوا للدار، هنا يقسم عليهم في الكابريز، تحسب دجاج يا جدك. ليك ليك، المرة الجاية جيب حجر direct. دير كاسكيطه ودير نواظر ومنه، بصح المعيشة من الداخل انا مطبين. خليني نتكلم. اه تكلم. واحد ما يقولش. انا دافع dossier تاع سكنه. روح بويا، صاي تفضل. واحد ما يقولش العيب. ما قلتش عيب، انا ما قلتش عيب. السيد قال له ما عنديش دار ومنا بديش كيلو، قال له ما تقولش كلام العيب، قال له ما تقولش كلام العيب يا ودي، ما تقولش كلام العيب. وهنا قريب تصرى الكارثة يا جد، قريب. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من والاه. Few moments later. تعهد أمام دخلوا فيه بالميكروات يا جدك، ليك ما ولاش يبان السيد. بنقرينا، هل تسمعني؟ بنقرينا، فقدنا الاتصال. بنقرينا يا جدك الاحزان. نروحوا نشوفوا التعليقات تاعكم ومنا في الاخر اللي درتوا عليه. هذه قالت لي oui خو درنا فيديو عليه، باين ندير لكم فيديو نقلشكم. هذا شخص شيات راح عند واحد في النقل، قال له اذا نخيط لك سروال. قلت لكم ما يدخلكش غير في دارك يا ودي، يدخل لك في سروال. عقله صغير راح تزلج في تاع الدراري. واش راك تحوس كثر من هاك يا ودي؟ الله غالب، ربي يهديه. الاخت كاين حل واحد هو انه لحقنا la fin تاع la vidéo l'équipe. ما تنساش j'aime، abonner، commentaire شباب كيف ال social media تاعي كامل. نتلاقاو في الفيديو الجاي و peace.